الله يرحم والديكم، الله يخليكم، ما تسالونيش على اللحم importé. Je suis pas، c'était à l'époque تاع هذاك اللي يسميوها فلان بن فلان. ما تسالونيش على اللحم، je suis végétarien. Je dis végétarien par nécessité. يعني اللحم خلي لي السور اللحم، surtout اللحم congelé انا ما ناكلوش. قضية اللحم خليها للعيد، العيد الاضحى هذه. وانا قلت هنا، قلت ne me posez pas de questions sur la viande، surtout la viande importée de certains pays. يرحم والديكم، تفضل.